السلام عليكم متابعيني. اليوم راح اسوي كيكة بالفواكه المجففة، فواكه مجففة. وعندي هنا كشمش، عندي هيل، عندي بيضتين، عندي شكر كوب، عندي ملح خاشوقة صغيرة، عندي خاشوقة خل أبيض، عندي زيت، خاشوقتين لبن، عندي هنا طحين، عندي بيكنج بودر وفانيلا. هسه راح نخل الطحين، كوبين طحين. وعندي بيضتين. هنا الغالب خليت بيه دهن، هسه راح ارشه بالطحين، اغلفه بالطحين. هسه راح اخليه البيض. راح اخليه البيض. راح اضيف بيكنج بودر وفانيلا. راح اضيف الملح. راح اضيف الشكر. الشكر حسب الحالات تردونها انتم، تردونها حالية تردونها مو حيل حالية. راح اضيف خاشوقة الخل، خل ابيض. وراح اضيف الزيت. راح اضيف اللبن.